بعد التعب في راحة والخيارات قدامي، إما بتدوش في البيت أو في حمام الشامي. الأصالة الشامية والخدمة، تفضل شو محتاج؟ يابا خد لك حمام تركي واعمل شوية مساج. تشرب بارد ولا العكس، انت شاور عنده بس. حمام الشام بأكلاته اطلبها وتهنى، إدار صواني أو خرفان محشية شو بتتمنى. جاكوزي، حمام بخار، ساونا والتكليف، شو بدك عنده اختار. عن إذنك بس بدي أضيف. بعد التعب في راحة والخيارات قدامي، إما بتدوش في البيت أو في حمام الشامي. الأصالة الشامية والخدمة، تفضل شو محتاج؟ يابا خد لك حمام تركي واعمل شوية مساج. تشرب بارد ولا العكس، انت شاور عنده بس. حمام الشام بأكلاته اطلبها وتهنى، إدار صواني أو خرفان محشية شو بتتمنى. جاكوزي، حمام بخار، ساونا والتكليف، شو بدك عنده اختار. عن إذنك بس بدي أضيف إنه كل مناسباتك بتقدر تحجزها عنده. حمام الشامي، نابلس رفيديا البلد، بإدارة سعيد الشامي أبو علاء. تليفون 092 35 18 81، جوال 0599 317 415.